الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما حضراتكم شايفين كده بنتي حبيبتي طلعت كل اللي في المواعين اللي في قلب ضرفة المطبخ كالعادة، يعني كعادتها. وانا بصراحة تعبت، مش عارفة اعمل لها ايه، اربط الضرفة ولا اعمل ايه، انا مش عارفة. على طول تعمل كده على طول، كل حاجة، اي درجة اي ضرفة، حتى الدولاب تسريحة، كل حاجة شايلاها رمياها. انا دلوقتي دي كارثة عندي في المطبخ زي ما حضراتكم شايفين. هحاول ان انا الم كل دوت، خليكم معايا. زي ما حضراتكم شايفين كده هبتدي بقى، مع اني والله الحمد لله يعني في العيد مرتبة المطبخ كله ممسوح، بس هجيب فوطة امسح كده، ممكن تكون اي حاجة وقعت، فعلا في حاجة واقعة. حاجات بسيطة كده، هنضف كده الضرفتين نتفوا الحمد لله. هبتدي ان انا ارص فيهم المواعين بتاعتي، احط الصواني كده على الثلاث قوالب دول مع بعض. اوقفهم كده كده زي ما حضراتكم شايفين. هجيب الصواني المدورة برضو، هجيب الصواني المدورة احطهم في قلب بعض زي ما حضراتكم شايفين كده. كل حاجة ترمي في كل مكان. انا اسفة على الدوشة بس هعمل ايه، احط كده. هجيب الصينية ستانلس اهيا ما اتفتحتش، بس انا شايفة ان ملوش لازمة الكيس ده كله. شلتها من كيسها وهحطها زي ما حضراتكم شايفين كده. هبتدي اجيب الصواني برضو، دول بقية الطقم، بس انا مش مطلعه غير الصغيرين بس. في واحدة كبيرة اللي كنا بنفطر عليها. هجمع الحلة الألمونيا بتاعتي دي، انا بحب اطبخ فيهم بصراحة. دول هطلعهم علشان هطبخ فيهم ان شاء الله. لو عرفت اصور معاكم الغدا هصوره ان شاء الله. هجمع بنتي هي اللي مبوظه لي كل حاجه. انا هجيبها من نجمع الصوصات من الالومنيوم. المصفى دي انا محتاجاها دلوقتي. هجمع كل حاجه وارجعها. زي ما حضراتكم شايفين كده الحمد لله الحمد لله قدرت ان انا اجمع كل حاجه بسرعه، لان كل حاجه اصلا يعني كانت مترتبه قبل كده. طبعا انا كنت منظفه تنظيفات العيد طبعا، والمطبخ كان نظيف وزي الفل. انا مش حاطه مواعين كتير لاني عاينه اغلب الحلل الكبيره بتاعتي. هم دول الحاجات اللي انا بستعملهم وبس، فقط لا غير. في حلتين، حله ستانلس كبيره وحله صاج، بس دول الكبار اللي عندي، مع حلتين ألمونيا كبار. الحمد لله جمعت كل حاجه، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.